صابون كليوباترا بالخميرة والعسل والحليب، حاجة كده خرافة. تعالوا نشوف مع بعض هنعملها ازاي. اول حاجة الامان الامان الامان، لازم تلبسي الجوانتي وتلبسي الكمامة وتلبسي النضارة. وهنبتدي نحضر صابون جليسرين من نوع خاص جدا، ما فيهوش حمض الشمع، كله زيوت. وكمان الجديد فيه بقى ان انا استعملت فيه البيف تالو اللي هو الشحم الحيواني. جبت نخاع وسيحته. وقبل كده انا كنت موريكم الطريقة دي في فيديو. وبنزل في الحلة وبضيف بقى معاهم 50 مع التالو ده عامل 100 جرام، يعني 40% من الوصفة. وزيت جوز هند 70 جرام، يعني 28% من الوصفة. وزيت خروع 50 جرام، يعني 20% من الوصفة. وكمان زيت عباد شمس 30 جرام، يعني 12% من الوصفة. وبدوبهم وبحضر المحلول الصودا بتاعي، واخدت 95 جرام مية. ومن هيدروكسيد الصوديوم اخدت 36 جرام. وهنزل فوق الزيوت والتالو بتاعي. هقول لكم تركية كده بسيطة. علشان درجات الناس اللي بتسألني درجة الحرارة كام، انا دايما عشان بدل ما اقيس درجة الحرارة، اول لما الزيوت بتاعتي بتسيح بكون في ساعتها مدوبة هيدروكسيد الصوديوم وبنزل عليه، فبيبقى درجة الحرارة تقريبا متقاربة. فبالتالي كده ما بيحصلش شوك للصابون والامور بتمشي تمام. فاسهل حاجه تعمليها انك تحضري هيدروكسيد الصوديوم في ساعتها اول لما الزيوت تبتدي انها تدوب وتنزلي بيها على طول. وبنقل الحله على العين المقفوله، علشان اقلل الحراره يعني شويه لغايه لما هيدروكسيد الصوديوم يدوب تماما، بس عشان ميبقاش الحراره عاليه قوي عليه، يعني ده اللي اقصده يعني. فنقلته على على العين التانية اللي مش متولعة يعني. وبعد ما دوبت هيدروكسيد الصوديوم انا هنزل بقى بالمذيبات بتاعتي، وهنزل ب38 جرام جليسرين اللي هي 10% من الوصفة. وهنزل بالكحول 60% كحول ايثيلي 96%، وهاخد منه 228 جرام، يعني 60% من الوصفة. والمونوبروبولين جلايكول كمية قليلة قوي، يا دوبك 114 جرام. الصابون ده طبعا يعتبر زيوت فقط. عايزاكي تراجعي الفيديو بتاع شرح مذيبات في صابون الجليسرين، هتلاقيه عندي على القناة في قائمة صابون الجليسرين، عشان تعرفي بالظبط الحسابات بتاعة المذيبات بتبقى ازاي، وتقدري تعملي الوصفة بتاعتك من الصفر. وبغطيه بالستريتش اللي هو البلاستيك راب الغذائي ده. واسيب حته كده مفتوحه علشان اساعد البخار بتاع الكحول ان هو يطلع. هنا انا حابه اوريكم ازاي تعرفوا اذا كان الكحول اتبخر ولا ما اتبخرش كله. البابلز اللي هي الفقاقيع دي لما تلاقيها طالعه من تحت كده زي صاروخ كده، ده معناها ان لسه في كحول كتير كمان. ولما الفقيعة دي تهدى، الصواريخ اللي طالعة من تحت دي تهدى شوية، تبتدي تقيسي البي اتش. هنا انا هقيس البي اتش وهو طلع معايا في الحقيقة 9. ده يعتبر كويس. هضيف بقى السوربيتول، ويا اما تاخدي 38 جرام مية
وتدوبي فيهم 38 جرام سكر، يا اما تستعملي قيمتهم نفس الكمية سوربيتول، تجمعي يعني الكمية وتبقى هي سوربيتول، اللي هي 76 جرام سوربيتول، عشان بس ما لخبطكمش. وهبتدي انزل في المولدز بتاعتي اللي هي القوالب، وهسيب الصابون بتاعي يهدى لحد بكرة، وتاني يوم ارجع اشتغل فيه تاني. وبرجع اقيس تاني البي اتش بتاعي بعد ما ضفت كل الاضافات بقى بتاعتي. لقيت ان البي اتش بتاعي 8 الحمد لله، وده كمان لسه هيبات لغاية بكرة وارجع اشتغل فيه، فمن المتوقع كمان انه ينزل عن كده، بس كده هو ممتاز عامة يعني. معايا 15 جرام من الخميرة الطازة، وبدوبها بمعلقة عسل نحل طبيعي، ولما تدوب تماما هضيف عليها معلقة من حليب الماعز المجفف. وهبتدي بقى ان انا اقطع الصابون بتاعي اللي انا عملته قبليها بيوم، وهضيفه في الحلة، وهضيف معاه كمان سنة نتفة تيتانيوم وايت، اللي هو تيتانيوم اوكسايد متدوبة في جليسرين يعني، سنة، علشان يطلع لونه شوية فاتح، ما يبقاش غامق بسبب الخميرة. وطبعا زي ما انتوا عارفين شرحت لكم قبل كده في الفيديو بتاع الصابون الجليسرين الابيض الحليبي، ان انا لازم اضيف التيتانيوم وايت من الاول خالص، علشان يدوب مع الصابون الجليسرين ويتطبخ معاه، علشان ما الاقيش الرواسب بتاعه اللون في قعر المولد في قعر القالب بتاعي، ويبقى كده على الوش فيه لون ابيض، طبقه بيضه، تبقى مش حلوة خالص يعني.
بعد ما الصابون بتاعي داب تماما وتجانس مع اكسيد التيتانيوم، بقلب شوية وبعد كده بنزل بالخميرة اللي انا دوبتها بالعسل وضايفه لها حليب الماعز فوق الخليط بتاعي. وانا دلوقتي نقلت طبعا فوق العين المطفية وخلاص انا مش محتاجة النار. واقلب شوية لغاية لما درجة الحرارة تنزل شوية، وبعد كده انا هضيف 2 جرام من مانع التعفن WS1 عشان طبعا الخميرة يعني حياة، فانا خايفة على حياة يعني بكتيريا، فانا خايفة طبعا على الصابون بتاعي يبوظ. هنا انا بضيف 2 جرام من بيوكرول WS1 منع التعفن وبقلب، وكمان هضيف زيوت عطرية علشان طبعا ريحة الخميرة مش عاطفية خالص. فانا ضفت هنا من زيت الورد 3 جرام، وكمان هضيف 3 جرام من زيت البرتقال علشان طبعا زيت البرتقال مفيد قوي للبشرة. فالحقيقة الصابون ده يعني هايل. الرغوة بتاعته حلوة قوي وناعم جدا، وملمسه كده يعني غريب يعني، بسبب اللي هو الشحوم اللي انا استخدمتها اللي هي التالو دي، مخليه الصابون حلو قوي وما تقلقوش يعني ما فيهوش ريحة وحشة او حاجة. ريحته جميلة جدا وملمسه حلو قوي قوي قوي، الخميرة فظيعة يعني. الحقيقة الخميرة من أفيد الحاجات للبشرة، وطبعا العسل أنتي بكتيريال رهيب، وحليب الماعز. ويقال إن كليوباترا كانت بتستعمل على طول الخلطة دي لجسمها من غير الصابون، طبعا كانش فيها مية فيها صابون. شايفين الرغوة عاملة ازاي؟ ويعني ملمس كده حلو جدا والله، يعني غريب يعني. وده فعلا يعني من احلى الصابون اللي انا عملته، يعني انا ما شفتش يعني ريحة البرتقال مع الورد، زيت البرتقال مع زيت الورد طلع خرافة. والتالو ده اللي هو الشحوم دي طلعت بتدي نعومة ورغوة فظيعة وكريمي جدا، يعني كأني بستعمل صابون اللي هو الكريم السائل مش صابون سوليد يعني. ففعلا روعة، وانا حابة فعلا ان انتوا تجربوه، هتدعولي ان شاء الله. يعني رغم ان هو طويل شوية في التحضير بس يستاهل التعب.